حاجه يا خلو، ايمان الهدبان عامله فيديو تنتقد كلامي تقول انه ايش مين هذا. هسه اقول لك مين هذا، طولي بالك يا هذا. ثاني تقول لك انه الحكي هذا كله مفبرك وذكاء اصطناعي وما في من هذا الحكي حكي. وقالت يلا هني الساعه 5 الفجر ملخص فيديو تبعها وهي رايح كبسه على المعلمين افرجيكم ان المعلمين كيف وضعهم والطلاب كيف وضعهم. اول شيء على اساس المعلمين نايمين والطلاب نايمين. اول شيء بالفيديو بين المعلمين مش نايمين كلهم صاحيين والطلاب كمان صاحيين. كيف صارت؟ هسه اقول كيف صارت. الو مرحبا، هني جايه بالطريق الطلاب النايمين بالارض قوموهم فوتوهم جوا المطبخ ليصور فيديو. عمين تضحك انت يا خلو؟ تضحك على حالك قاعده. ثانيا يا اخوان صاحب الحق لسانه طويل وصوته عالي يا اخوان. خانس بيعرف تسولف، عارف حالها كذابه وعارف حالها مش مظلومه ظالمه ولا غلطان. دائما صوت الحق، صوت الحق عالي. نعم دائما صوت الحق عالي. والله لو اني ظالمه غير تردح لي ردح وما تخلي مسبه. ثالثا تقول لك الذكاء الصناعي يا خلو هي نفس الاحرامات اللي بالصور، نفس الفيديو اللي انت صورتيه ونفس الحيطان ونفس الارضيه نفس البلاط ما اختلف شيء. الذكاء الصناعي قلنا ما وين. طولي بالك. خذوا اللي بعدها. في شخص اسمه سيف الدين ضمور، الفيديو هذا تبعها ياخذوا قاعدين ينشر على اساس المصداقيه. طبعا سيف الدين الضمور اللي ما بيعرفوا هذا يشتغل بالتنميه، يعني هذا جهه رقابيه صاف معها. ليش صاف معها؟ شو السبب يا ترى؟ انت جهه رقابيه، انت ما لازم تدخل بهيك امور، انت متفرد لا اكثر. في فساد تشتغل فيه، بس هو صاف معها ليش؟ لانه هو فاسد وعليه قضيه معها. فهمتوا علي يا خلو؟ هسه نزل لكم رقم القضيه، طولوا بالكم يا حبايب. نازل رقم القضيه ورقم الملف، طولوا بالكم. وفي شغله اهم بعد، في 3 معلمين معها مشتركين، لانه لما كان في عليها تفتيش ورقابه وضاغطين عليها كثير قامت اخذت 6 شباب بناء على بناء على راي المعلم بهاء القيسي. قال خلينا نوديهم على الكرك لانه في غاد شقه لاهلي ونحطهم بيها فاضيه الشقه ال6 طلاب بس يفتشوا خلاص نرجعهم. حماية الأسرة كان معها خبر واخذت هذا من إذانه سيف الدين الضمور لأنه كان شريك، واخذته على الشقة. هو دلهم عليها بعد ما ضغطوا عليه. فاتوا على الشقة. أول شقة طابق رابع، أول بند. ثانيا ما فيها شبابيك. ثالثا فرشة وحدة. رابعا طبعا كل مكتوب بالتحقيقات. رابعا في رائحة كريهة تصدر من الشقة. خامسا الأكل فاسد. جمعوا القضية كلياتها وجلسوا عليها أسبوع على ذمة التحقيق. بس ايش وصاتهم قويه والفساد قوي بالاردن. الضمور قاعد يوم واحد والمعلمين 3 أيام. هي رقم الملف قدامكم، رقم الملف او رقم القضيه قدامكم عند المدعي العام. طبعا القضيه صحيح خلو وصارت بمغفر زيزيا. لحد هسه انا واضحين؟ نعم واضحين. انت وقعت وقعه والله ما حد سمع عليك. انت وقعت مع ابو عباد من العبلات والله همطكم همط وفضحكم فضيحه وانشر غسيلكم. طبعا هي كانت معهم بالقضيه بس هي كونها برضه واسطاتها قويه كانت قاعدة بالدار تأرجل وتتابع الفار وتعاين الأضرار. بس هذه هي. إذا أقول لكم إذا ما هي شخص لا أعرف ولا يعرفني شايفينه يقول لك كان يشتغل بكل المراكز. يقول لك صح كل المراكز زي هيك ناموا على الأرض وكلها الغرف مكتظة بالطلاب يا حرام. إذا ما هذول لأنهم ما يعرفوا يعبروا ولا يسولفوا ولا يوصلوا وجعهم لعادة ولا يعرفوا يشتكوا لأهاليهم ولما يجوا أهاليهم ما حد يحكي. ماخذينهم عنهم يا زلمة صم بكم. حرام عليكم يا زلمه، حرام اتقوا الله في اخره يا زلمه. انتم مش مخلدين بالدنيا. هي يا بنت، هي يا عراقيه يلي سيف الدين الضمور صف معك على اطفال بلده وابناء بلده. والله باذن الله مكافحه الفساد لتجركم كلياتكم من اول جديد. هاي رقم الملف عندكم ورقم القضيه، واتمنى انه يتحركوا ويكون في هيك عكوها زي ما انا عكيتها عشان تصفى. لازم انتم تعكوها وتصفوها وتسجنوهم واحد ورا الثاني. مين هذا قلتي لي؟ هسه عرفتي من هذا؟ ابو عباد من الحبلات والله همطكم همط ولعن شلاوه هلك واحد قول الثاني.